واحد اللي كبر في جربة، تولد في جربة. أنا جيت عمري 8 سنين من الجربة، عمره ما ينشاش تما غادي، وعمره يولي في الهواء تاعو من جربة. اسمي يشتير بنت شارع وشميعن. تولدت في جربة مع اخواتي، وجينا لإسرائيل في سنة 70. احنا في الفاميليا تاعنا بوهم و8 صغار، 5 أولاد و3 بنات. وقت جينا لإسرائيل قالوا لنا وين نحبوا نسكنوا. بويا قال لهم يحب كان شي بيرشيفا، خاطر امه كانت ساكنه في بيرشيفا. تبدلت مطرح تاعنا، مشيت ليروشلايم، سكنت في يروشلايم، وعقلت رازلي، تزوجت، والساعة مشينا لرخوفوت. أنا ساكنة في رخوفوت في إسرائيل. العيشة في جربة هي حاجة أخرى لغامري من إسرائيل ومن العالم مودرني. احنا في جربة الكل يعرفوا الكل، تماشي واحد ما تعقلوش ما تعرفوسي، الكل يعرفوا. وحاجة أخرى وقت اللي تجي لإسرائيل الدنيا تولي عليك مبدلة ياسر. تعرفي الشتمة هوني. احنا في جربة خايفين ربي ياسر، ووقت اللي جينا لإسرائيل ورينا العباد نتفكر الكرابة الأولانية اللي مشات في الشبات، قلنا هذا كان بالك شي مراه تولد ولا واحد حيموت ولا حاجة تاع سكنات نفشات، مش حاجة سهلة، مش حاجة سهلة. والشعر هنا كربة تانية، كربة تالتة. فهمنا الحشبة مش كيف ما نحشبوها احنا، كان فهمنا اللي تماوني عباد اللي ما قاعدين شي خايفين ربي كيف ما كنا حنان. والشعر غينا المراوات كيفاش لبشات، غينا كيفاش الدنيا معمولة. اما باش تفهم واحد اللي يجي من مطرح كيف جربة اللي عباد الكل خايفين ربي، ويجي المطرح اللي يدا عباد يهود اللي مش كيفنا، انتين تولي في ما تعرفش روحك وين قاعد، حاجة وعرة مش سهل. اما شوية شوية فهمنا الدنيا، ولينا مصوبين مع الدنيا. ما تماشي ما تعمل. احنا العيشة تاعنا في جربة هي العباد الكل خايفين ربي، ما تماشي حاجة كيف هذيك ليهودي ما خايفش ربي. الكل يعملوا الشبات ويعملوا العيد كيف ما يلجم. نتفكر كان واحد اللي ما كانش يعمل شبات كيف ما يلجم، واحد. ونتفكر قالون عليه شوفوا فك الدار هذاك ما يعملش شبات كيف ما يلجم. ونتفكر روحي صغيرة، أنا جيت لإسرائيل وقت اللي كان عمري 7-8 سنين، ومشيت وكنا نمشيو مع صحابي نشوفوا شكل الحاجة المعجبة، ايش معناتها ما يعملش شبات كيف ما يلجم، حاجة تهبل. كنا نمشي ونشوفوا، كان في يده الراديو في الشبات، ونقولوا أبغوا يصيروا حاجة كيف هذه. كان حاجة أخرى، مش من الجربة، مش حاجة تاع جربة. وقت اللي قبل ما تدخل الشبات تما واحد يعملوا الشوفار، توقعين في الشوفار مرة الأولى معناتها صاو بروحك خاطر الشبات عود ما تجيه، والشاعة مرة تانية معناتها، والثالثة دخلت الشبات كل واحد يسكر الدنيا الكل وما تقدر تعمل حتى شيء. احنا نتعلموا كانشي بالعفريت، مش يدويو معنا بالعفريت ونتعلموا بالعفريت، وش السفارين تاعنا الكل بالعفريت. العفريت يهود جربة وقت يجيو لإسرائيل يدويو العفريت، نعرفوا العفريت. وقت اللي حب فرنسا تدخل في جربة كيف ما دخلت في تونس،
الربانيم قالوا لهم حتى واحد ما يدخلوني، نموتوا وما تدخلوش هوني، لا تدخلوا ولا تعلموا ولا حتى شيء، حتى واحد ما نخليكم. خاطر هذا يهود جربة ما يدوش فرانسيس، كانش يهود جربة ما يدوش فرانسيس، توانشا يدويو، يهود جربة لا. وقت اللي جينا لإسرائيل حطونا في دار صغيرة، حنا في بالنا لاجم عمره ما يصير حنقعدوا فك الدار هذيك، خاطر اللي يشتبالنا واحد ما يقدش يقعد في حاجه في دار صغيره عمره يصير، هو ما يكونش حاجه كيف هذه. واشتبالنا توا حيقولوا لنا برو حنمشيو دار اخرى وحاجه، وقعدنا كاك مشى بويا قال لهم العميدار، قال لهم شا حيولي توا شا هذا الدار هذه، كما تعطيوني دار اخرى حنرزع ما حنقعدش هوني. عطاونا جوج ديار حتى اليوم عندنا جوج ديار، دار قدام دار، خاطر احنا عصران فاش دار واحده زي عمره ما يصير. جربه وتونس مش كيف بالكل، مش كيف يهود تاع جربه خايفين ربي ياسر. تونس الفرنسيس دخلوا لتونس وبدلوها لقامري، ولات كيف فرنسا، قاريين في اليونيفرسيتا وعندهم هواء فرنسيسي. حنا نتاع جربه لا، جربيين